السلام عليكم، مبروك عواشركم. اليوم غنقدم لكم وصفة ديال الفقاس معمر بالكاوكاو. هاد الفقاس مبدل على الفقاس العادي حيت كيطيب طيبه وحده وكيجي معلك. نبداو بالمقادير ديال العجينه. عندنا 300 غرام دقيق مغربل، 100 غرام السكر سنيده، 125 غرام الزبده، 3 المعالق كبار د الحليب، نص معلقه صغيره د الخميره د الحلوه، قريصه د الملحه، بيضه، واحد ساشي د الفاني. نخلطوا السكر والملحه والخميره مع الدقيق، نزيدوا عليهم الزبده وندخلوها مزيان في الدقيق، ونزيدوا الساشي د الفاني والبيضه، والحليب، ونجمعوا العجينه بلا ما ندلكوها. حتى نحصلوا على العجينه رطبه، وإلا جات ناشفه نزيدوا لها معلقه د الحليب. ونخليوها ترتاح على ما نوجدوا العماره. بالنسبه للعماره عندنا 220 غرام د كاوكاو محمص ومطحون، بيضه، 100 غرام د السكر، معلقه صغيره د كاكاو، 3 المعالق كبار د الماء، قريصه د الملحه، 3 د القطرات نكهه اللوز المر. نخلطوا المكونات الناشفه ونزيدوا عليهم نكهه اللوز وبيض البيض والنص ديال صفر البيض، ونجمعوها بالماء. نقسموا العجينه والعماره على 2 نصاص متساويين. نحطوا العجينه في وسط البلاستيكه ونسرحوها حتى ترجع رقيقه. وإلا بان لكم العجينه كتلصق في البلاستيكه رشوها بشويه الدقيق. بنفس الطريقه غنسرحوا العماره رقيقه وبنفس الحجم ديال العجينه. ناخدو العماره ونحطوها فوق العجينه ونسرحوها شويه باش تلصق. ديك الساعه نلويوها بلا ما نضغطوا عليها بزاف. ونحطوها في الصينيه ديال الفران مغطيه بورق الطهي. ناخدو نص صفر د البيض اللي شاطلينا من العماره، نزيدو عليه نص معلقه صغيره د الكاكاو، واحد معلقه صغيره د الحليب،
ونخلطوهم مزيان وندهنو بهم الفقاس ديالنا. ونشرطوهم بالظهر د الفرشاة بنفس الطريقة اللي كتشوفوا في الفيديو. ندخلوهم الفران على 170 درجة، كيدي تقريبا 45 دقيقة باش يطيب على حساب الفران د كل واحد. ها الفقاس ديالنا بعد ما خرج من الفران نخليوه يبرد واحد ساعة ونقطعوه. من الأحسن يكون المصماضي مزيان باش ما يتهرش الفقاس. هكا نكونوا سالينا الوصفة ديالنا، راها سهلة واقتصادية وغتجي زوينة للعيد. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنساوش تابوناو القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم لي فيديو الجايين.